سلام البنات، الزينات الباهيات، سيدات وانسات، مرحبا بكم في لمسات ام جواد. نهار جديد وطبق جديد. اليوم باذن الله عندنا رفيس تونسي. هنا درتو طريقتين، طريقه سامبل عادي ما فيه والو، شكلتو كريات وزينتو بحبات تاع البيستاش. اما الطريقه الثانيه حشيتو بحلوه الترك ودرتو حربوش وقصيتو مارس صغار كما راكم تشوفوا، دوائر او مثلثات كيما تشكلي الحربوش تاعك وتكوبي. يجي يا البنات روعه، يجي مبسس، يجي يذوب في الفم، يجي طري طري طري. تبعوا معايا الوصفه ان شاء الله يا ربي تعجبكم، تدخل قلوبكم، تدخل بيوتكم، تسيوها وتدعوا لي بالخير. هنايا في مقله ولا طاجين تاع الطين، حنا بكري ديما نقليو السميد تاعنا في الطاجين تاع الطين. ما عنديش طاجين تاع الطين، عندي مقله لازم تكون ثقيله المقله تاعكم باش ما يتحرقش السميد نتاعكم. ديري كيلو نتاع سميد، انا درت كيلو تاع سميد. نديرو يتقلى ولا يتحمص، ولازم ديما تحركي السميد نتاعك باش ما يتحرقلكش ويتحمر لك كامل الحبات نتاعو كيما راكم تشوفوا. على نار هاديه البنات، ما تقويوش النار باش ما يتحرقلكمش السميد نتاعكم، حاجه باينه. ونحرك باستمرار كيما راكم تشوفوا. فوالا نحرك وهو راهو يتقلى، نحرك وهو راهو يتقلى حتى يتحمر السميد نتاعنا، ماشي تحرق، يتحمر يتقلى باش يجي بنين. ولا ما نقدرش نعطيكم مده قداه خذالي باش تحمر لي، ولكن عينك ميزانك نتيا تشوفي كي تشوفيه تحمر ولا تقلى ولا تحمص، تنحي السميد نتاعك وتطفي عليه النار. هنا شوفوا كيفاش بدا يتحمر لي، ولازم لازم تحركي تغفلي عليه شويه برك، خلاص تلقايه. هنايا نرجع للقصعه تاعي، درت كيلو نتاع الغرس، كيلو تاع الغرس مع كيلو نتاع السميد، وندير عليه السميد نتاعي هذاك اللي قليته. وهنا راهو سخون، السميد تاعك لازم يكون سخون، تخرجيه من المقله ديريكتومون تلوحيه على الغرس نتاعك مع قرصه تاع الملح، قرصه برك تاع الملح، ما تكثروش الملح يجيكم مالح، لازم ديروا الملح باش ما يجيش صامت. قرصه صغيره تاع الملح، ونبدا ندخل السميد نتاعي في الغرس. هنا جاني سخون شويه، ما قدرتلوش بيدي، دونك عاونت روحي بالمغرفه ولا باي حاجه تقدري ديري بها، دخلي هكا بشوي حتى يبرد لك شويه، وين تقدري تلوحي يديك وتبداي تخدمي بيديك. هنايا تجي الخدمه يا البنات باش الرفيس تاعكم ما يجيش يابس ويجي طري، لازم تعجنوا مليح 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 الغرس تاعكم مع السميد. دخلوا مليح الغرس في السميد. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، حاجه بسيطه وحاجه واضحه. المهم لازم تعجنوا مده واحد 10 دقائق ولا اكثر، وانتم تعجنوا في الرفيس في الغرس تاعكم هذاك مع السميد. فوالا تحكوا بين يديكم تعجنوه بيان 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 كيما راكم تشوفوا في الفيديو. طريقه واضحه وسهله وبسيطه. وهنا ندير الزبده. من بعد ما دخلت مليح الغرس تاعي في السميد، جبت 250 غرام تاع الزبده، بصح تكون طريه، يعني الزبده تاعكم تنحيوها من الفريجيدير مده باش تطرى، تنحالها البروده هذيك وتبداو تخدموا بها. 250 ولا تقدروا تزيدوا اكثر، 260 حتى 270 غرام تاع الزبده باش يجي مبسس وتكون طريه الزبده يا البنات. وتبداو تعجنوا الرفيس تاعكم، سينو تقدروا تذوبوا الزبده تاعكم، معليش تذوبوها مره فوق النار، تخليوها تبرد شويه وتلوحوها في الغرس والسميد تاعكم، وتبداو تعجنوا ثاني بنفس الطريقه كيما المره الاولى. لازم تعجنوا وتعاودوا، تعجنوا وتعاودوا باش يجي الرفيس تاعكم طري. ثاني مده 10 دقائق ولا اكثر وانتم تعجنوا الرفيس تاعكم حتى تحسوه باللي طرى وكل المكونات دخلت في بعضها، وتقدروا تشكلوه كيما حبيتوا. هنايا تحبسوا العجين وتبداو تشكلوا الرفيس تاعكم. هنا كيما قلت لكم درت كريات نتاع الرفيس وزينتهم بحبات نتاع البيستاش، شكلتهم بالموس برك هكا باسكو ما عنديش المول، كاين اللي يشكلهم بالمول ولا يطبعهم
وديروه كيما حبيتو، ولا ديروه سامبل كيما رفيس التونسي يجي مقرودات كبار كيما البراج، وحطيته في لي كيسات كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش باهي ويجي طري ويجي يذوب في الفم، روعه والله غير يجي هايل. فوالا نزوقوا بحبه تاع البيستاش. شوفوا هذاك الزين وهذاك البهاء والبنه ما نحكي لكمش. وهنا ننتقلوا للطريقه الثانيه واللي هي درتو محشي بحلوه الحلقوم او بحلوه الترك او الشاميه، كل واحد كيفاش يسميها. نقرص القرصه تاعي تاع الرفيس كيما راكم تشوفون، نبدا نحلها بالمغرفه ولا بالقنوط. هنايا نشفى بكري ماما اللي تحلوها ديما تحلو بالمغرفه هكا برك، تحكم المغرفه وتبدا تحل القرصه. هنا دوك نديرو شويه بالمغرفه ومن بعد ننتقل للقنوط. القنوط في الحقيقه العمليه تجي اسهل، تجي سهله العمليه بالقنوط. وتحلي القرصه تاعك يكون السمك تاعها قل من 1 سنتيم، باش هكا كي تروليو الرفيس تاعكم ما يجيش الحربوش تاعكم خشين ولا متين، يجي عادي. نكمل نقرص القرصه تاعي. فوالا كيما راكم تشوفوا لازم تكون قرصه مسقمه معدوله. وكنجيب القنوط، هو القنوط اسهل بكثير من المغرفه. ويا البنات اني نسيت ثاني حاجه اللي ضروريه حتى هي وانا ما درتهاش. قبل ما تبداو تقرصوا القرصه تاعكم تفرشوا نيلو، تفرشوا كاش بلاستيك ولا بابي فيلم وتقرصوا الرفيس تاعكم على النيلو هذاك اللي فرشتوه، باش من بعد كي تروليو الرفيس يجيكم ساهل. انا هنا كي عاد نسيت ما درتوش، كي روليتو بدا يتشقق لي الرفيس تاعي، تعبت فيه شويه ولكن بعدا صلحته بالمغرفه وعدلت الرولي تاعي مليح. وهنا من بعد ما قرصت القرصه تاعي تاع الرفيس ندير عليها حلوه الترك. ديروا طبقه رقيقه برك نتاع الشاميه باش ما يجيش الرفيس تاعكم حلو بزاف. هو ديجا راهو فيه الغرس تما راهو حلو بما فيه الكفايه. نزيدو نديرو الشاميه ما نكثروش، طبقه رقيقه برك باش ما يجيش حلو بزاف. نعدل مليح الحلوه تاعي من فوق القرصه كيما راكم تشوفوا بالمغرفه برك، ونبدا الرولي الرفيس تاعي بهذه الطريقه الموضحه في الفيديو. فوالا الرولي كاع الحربوش تاعي. وهاوديك هنايا بعد ما روليتو نزيد نسقمو مليح بيديا برك ولا بالمغرفه، نسقم هذوك التشققات اللي فيه. تعدلي مليح الرولي تاعك قبل ما تكوبيه باش يجيو الحبات مسقمين ومعدولين وباهيين. رفيس باهي وبنين والله يجي روعه. سورتو العائلات يديروه في فصل الربيع كي قريب يلحق الربيع. العائلات الجزائريه يديروا الرفيس، يديروا البراج، يديروا الغرايف، الكسره تاع البيض، ويخرجوا يحتفلوا باجواء الربيع. لا فامي، الجيران، الاولاد، ويديروا اجواء مشمسه مرده. وكاين حتى اللي يدي مثلا اذا عنده عروس يدي لها ربيع، يدي لها شويه براج شويه رفيس. فهذا الرفيس بريستيج يجي باهي ويجي بنين والله يجي هايل، يحمر الوجه. شوفوا كيفاش جا، شوفوا حلوه الحلقوم تاعنا كيفاش راهي تبان في الحبه تاعنا تاع الرفيس. من بعد ما تقصيها بالشكل اللي بغيتي او بالسمك اللي بغيتي تقصيها، بغيتيهم حبات كبار ولا خشان، بغيتيهم حبات رقاق، على هكا كيما حبيتي ديري الحبه تاعك. هاو ديك الشرفيس تاعنا يجي روعه والله، يجي بنه يجي بنه، سورتو يجي طري وما يجيش حلو بزاف. راكم تقولوا باللي يجي حلو بزاف من بعد ما ندير له حلوه الترك هذيك، نو ما يجيش حلو بزاف، يجي مليح برك باسكو حلوه الترك ما درتش طبقه مثلا خشينه، هي طبقه رقيقه برك ما تكونش خشينه بزاف باش ما يجيش حلو. وهاوديك الشرفيس تاعنا من بعد ما قصيت الحبات تاعي حطيته في الطبسين تاع التقديم. شوفوا كيفاش جا
يجي باهي ويجي بنين بنين بنين، يسخف يسخف. ان شاء الله يا ربي يعجبكم، يدخل قلوبكم، يدخل بيوتكم، تسيوه وتدعوا لي بالخير وديروا لي جام وابوني يا البنات خواتاتي لو سمحتم. سلام.